اليوم عندي مكياج مع بطلة مغربية في ال boxe. تشوفوا مكياج كاع يطلع فيها، ونتمنى لكم كلشي مزيان ويعجبها المكياج bien sûr، حيت انا خايفة على راسي. خليكم معنا. شكون هي؟ واش عرفتوها؟ فهي خديجة المرضي، بطلة المغرب، تبارك الله عليها. كتسلخ عباد الله، كتسلخهم مزيان. يلا، شكرا لكم وخليو نشوفوا les photos معايا.